السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم من جديد في الجزء الثاني ديال تصحيح الدوسي ديال لي زوبيراسيون كورونت الخاص بالباساج ديال تي جي او لا فاريونت 1 2017. دونك كنا شفنا تريتمون دو سالير، شفنا الجزء الاول من لي زوبيراسيون كورونت. دونك غنشوفو دابا الجزء الثاني اوبيراسيون باوبيراسيون، شرحوها طريقة الحساب ديال لي مونطون، طريقة الوضع ديالها في الجورنال بطريقة مبسطة ومشروحة. اذا ما تمشوش بعيد، حنا راجعين نصحو هاد لي زوبيراسيون اللي بقاو. اهلا بكم من جديد. دونك وصلنا l'opération ديال 16-1. Le client Rachid souscrit un billet à ordre R40 en règlement de la facture V20, échéance le 15/3, accepté le même jour. Donc شنو درنا؟ كليان رشيد الى عقلتو راه كنا صيفطنا ليه واحد لا فاكتور، كنا صيفطنا ليه ها هي client Rachid, donc vente à crédit de 150 €. donc نصيفطنا ليه هاد لا فاكتور. دونك دابا شنو دار في لو 16 خلصنا بي ا اوردر. دونك شنو كنديرو؟ كنجيو ديريكتومون كنديرو client effet à recevoir اللي هي 3425 client effet à recevoir، وكنحيدوه من الكليون اللي هي 3421. المونطون كنرجع نشوف نقلب على المونطون. دونك انا ديجا داكشي تمسح عندي، غنعاودو للمونطون ورجع لكم. دونك لو مونطون كان هو 52260 درهم. دونك كندير هنا 52260 درهم، وكنجي هنا لا ميم شوز 52260 درهم. دونك هادي لوبيراسيون ديال لو 16-1. نشوفو لوبيراسيون اللي من وراها ديال، دونك شوفو لوبيراسيون اللي من وراها ديال لو 17-1. لو 17-1 شنو وقع؟ قالوا لينا ان بريزونطاسيون دي بيي ا اوردر R40. دونك ديناها باش على قبل ليسكونت. دونك باقي ما عندي والو، انا ديتها حطيتها لهم، باقي ما خديت لاكسبتاسيون، ما خديتش والو. دونك هنا كاين كندير غيان سيزير. لوبيراسيون اللي من وراها لو 20-1. لو 20-1 شنو وقع؟ reçu le bordereau. Donc reçu le bordereau d'escompte numéro 93 relatif à la négociation du 17-1, taux d'intérêt 10%, commission 30 dirhams, hors taxe TVA 10%. دونك هنا خصني نعرف انا شنو وقع. دونك اللي وقع هو انني مشيت حطيت البيع اوردر ديالي، حطيتها باش ناخد كريدي ديسكونت. فوالا جاني لو بوردورو قالوا لي راه فلوس خليتك لا بنك، خديتي عطيناك الفلوس، ديك الفلوس اللي عطيناك خدينا منها واحد لوطو كوميسيون ديالنا، واحد لوطو ديال 10%، وخدينا واحد الكوميسيون ديال 30 درهم اور تاكس، وخدينا تي في ار. دونك كنجي كنحط لي زوبيراسيون عاد نشوف لي مونطون. دونك اولا فلوس دخلات لا بنك، دونك 51-41. كاين سيرفيس بانكار، كنجي كنقلب عليه سيرفيس بانكار، فوالا 6147 6147. كاينه لانتيغي ديال ديك اللي خديتها، لانتيغي دونك 6311 انتيغي دي زونبران ايداد. عاوتاني شنو عندي تي في ا اللي هي 34552، 552. 552 552
كونتر اش هادشي واحد الكريدي ديسكونت. دونك كنجي لكلاس 5 كنقلب على كريدي ديسكونت كلاس 5. فوالا كريدي ديسكونت هي 5520 5520. دونك دابا لي مونطون كريدي ديسكونت شحال؟ هاد الكريدي ديسكونت هو الثمن اللي كاين في البي ا اوردر. دونك هو هذا، دونك هو هاد الثمن متفقين. هو اللي كاين في البي ا اوردر هو اللي غيعطيوني ليه. هاد اللي في البي ا اوردر اش غيديروا ليه؟ غادي نخلص عليه واحد سيرفيس بونكير. سيرفيس بونكير معروف، قالوا لي 30 درهم. ها هي هنايا كوميسيون 30 درهم. دونك بقى لانتيغي. لانتيغي هو 10% على كل نهار. دونك شنو كندير؟ كنجي لانتيغي قلنا اش كتساوي. دونك ليسكونت اش كيساوي؟ كيساوي الثمن ياك فوا لوطو اللي هو 10% فوا عدد الايام. انا شحال عندي؟ دونك بلاتي نخليو هادي ترجعوا عليها من بعد باش نفهمو. دونك لاحظوا معايا ان عندي لو موان 1. دونك عندي لو موان 1 لو موان 2 اي لو موان 3. دونك لو موان 1 لو موان 2 لو موان 3 علاش؟ لان شوف واش قالوا لي هنا. قالوا لي ليسكونت ليشيونس ديالها هو لو موان 3. دونك شحال امتى حطيت؟ هنا عندي 28 جور وهنا لو 15 3. دونك عندي 15 جور. دونك بقات هنا شحال؟ ها هي 15 3. دونك 15 جور 28 جور في لو موان 2. دونك شحال عندي في لو موان 1؟ لو موان 1 متى حطيتها انا؟ حطيتها في لو 17. متفقين؟ حطيتها في لو 17. دونك كناخد كالكولاتريس ديالي. لو موان 1 في 31 جور موان 17 شحال؟ هي 14 جور. دونك 14 جور. دونك شحال من نهار عندي؟ عندي 57 يوم. دونك ليسكونت اش كتساوي؟ ليسكونت كتساوي هاد لو مونطون فوا 10% اللي قالوا ليا فوا 57 على 360. دونك اش كتساوي؟ كتساوي 827.45. دونك لانتيغي هي 825.47. دونك التيفيا ديالي شحال؟ التيفيا هي لا صوم ديال هادو فوا 10% هي 85.75. دونك شحال دابا غادي غتدخل ليا لابونك؟ بيان سور يدخل ليا لابونك الثمن ناقص هادو لا صوم ديال هادو، يعني هادو اقتطاعات غادي تحيدو ليا من الثمن اللي غيدخل. دونك غتدخل 51,316.81. لوبيراسيون اللي من وراها شنو كتقول؟ دونك لو 21 restitution des 100 caisses consignées à leur prix de consignation et son autre à 7 dirhams l'une facture d'avoir. شنو وقع دابا؟ هاديك الفاكتور الاولى اللي كانت جاتني فيها 200 كاس عطاوها لي صيفطها لي هداك الفورنيسور. شنو درت لي دابا؟ انا رديت ليه 100 بالبري ديالهم ورديت ليه 100 ب7 دراهم. دونك شنو وقع؟ كنجي اولا كنجي كندير فورنيسور 4411 لان الفورنيسور غنقص ليه من الثمن حيت كنت اعطيهم ليه اكريدي. دونك غنقص ليه الثمن ديالهم 100 في 10 هي 1000 درهم. الى عقلتو كانت 2000 درهم الثمن ديالهم 1000 درهم. وهنا فورنيسور كنجي كلاس 3. فوالا فورنيسور هي 3413.
دونك 1000 درهم. اش من دات هذا؟ لو 21. نجيو في ميم دات لو 21 ميم دات. شنو وقع هنا؟ درنا ديال اللي عطيتهم ليه كاملين بالثمن ديالهم، هنا غندير اللي عطيتهم ليه ناقصين. دونك 44 عندي واحد الخسارة فيهم اللي كتسمى اون شارج، اللي كتسمى مالي سور كريونس. فوالا فوالا سور امبالاج روندو. دونك هي هادي. دونك 6131 61 هادشي اللي عندي، و لا تي في اللي هي 34552 كونتر اش كونتر هاد فورنيسور اللي هي 3413. دونك كنجي هنا شحال كان الثمن ديالهم؟ كان 1000 درهم. دونك قلنا هذاك لومبالاج اللي بقاو كيسواو 1000 درهم. شحال رديتهم ليه انا؟ شحال غير ردهم ليا؟ رديتهم ليه بثمن، عفوا رديتهم ليه بثمن ديال 7 دراهم. دونك 7 دراهم فوا 7 دراهم فوا 100 هي 700 درهم. دونك شحال ضايع انا؟ ضايع في 300 درهم، ولكن ديك 300 درهم اللي ضايع راها بالتي في. دونك خصني نديكلاريها اور تاكس وعاد نديكلاري التي في ديالها. دونك 300 درهم التي في هي 20%. دونك غنقسم على 1.2. شحال غتعطيني التي في؟ غتعطيني 50 درهم. دونك هي 250 و التي في هي 50 درهم. متفقين؟ دونك لحد الساعة حنا متفقين. دونك انا ضايع في 300 درهم، ديك 300 درهم رانا مخلص عليها تي في حتى هي، دونك هي 50 درهم. نمشيو لوبيراسيون اللي من وراها. لوبيراسيون اللي من وراها اشنو كتقول؟ لوبيراسيون كتقول vente de marchandises au client محمد فاكتور في 31 اللي يطلبوا مني نديرها في السؤال الاول. البروت 35000 je pense 35000. oui. Remise 2%, escompte 1%, TVA 20%, port hors taxe 800 dirhams, au TVA sur port il y a 14%. Règlement comme suit. Donc هو الريغلومون كانت على الشكل التالي: 11660.4 par chèque postal, numéro كذا، le reste à crédit. دونك شنو وقع؟ غادي ندير لا فاكتور لان كانت مطلوبه مني لا فاكتور، غادي نديرها. ندير لا فاكتور، نرجع هنا ناخد لا فاكتور ديالي. دونك المونطون بروت كان هو 35000. درت ليه غوميز ديال اش؟ غوميز فوالا ديال 2%. دونك غوميز هنا هو 2%. دونك شحال كيساوي الغوميز اللي هو 2%؟ كيساوي هادي فوا 2% كتعطيني 700. نت كوميرسيال كيساوي هذا ناقص الغوميز، دونك كتعطيني 34,300. شنو درت ليه عاوتاني؟ درت ليه اسكونت 1%. دونك الاسكونت هنا هو 1%. دونك شحال كيساوي هاد الاسكونت؟ كيساوي نت كوميرسيال 1 فوا لاسكونت كتعطينا
343 درهم. نت فينانسيال كيساوي نت كوميرسيال موان ريدكسيون فينانسيي تعطينا 33957. شوف عاوتاني شنو كاين. دونك تي في 20%، دونك كتساوي هادي فوا هادي. تي في هي هادي. تي تي سي اش كيساوي هادي زائد تي في زائد نت اللي كان عندنا. البور قالوا لنا 800 درهم اور تاكس. تي في ديالو هي 14%، 14% فوا البور هي 112. قالوا لنا البور 14%. دونك اش بقى النت ا بي. دونك شحال غيخلص لينا السيت؟ غيخلص لنا تي تي سي بلوس البور بلوس تي في ديال البور كتعطينا 41,660,40. دونك دابا غادي نحطوها عندنا في الجورنال. دونك جينا نحطها في الجورنال. هي لوبيراسيون ديال le 23 1. donc le 23 1 le 23 1 شحال تعطينا؟ دونك شنو درنا؟ بعنا vente de marchandises. vente de marchandises. دونك هاد السيد خلصنا بشيك بوستال و لو ريست كريدي. دونك شيك بوستال كنديرو ريست كريدي. دونك 34 21 كليون. شيك لي شيك بوستو كاين في كلاس 5. شيك بوستو 5146 5146. اش درنا؟ فونت. خلص البور ترونسبور سور فونت. دونك ترونسبور سور فونت غادي نجيو هنا ونديروه transport sur vente. donc transport, voilà 61426 61426. facturé عليه bien sûr TVA اللي هي 4455 ودرت ليه واحد ليسكونت. دونك اسكونت اكوردي خصني نعاود نديرها هنا. عطيتو اسكونت. دونك اسكونت غنديرو هنا اكوردي اون شارج. دونك اسكونت اكوردي 6386 6386. فوالا. دونك هادو هما لي كونت اللي غنخدم بهم. نحط لي مونطون نشوف واش عندي صحاح ولا لا. دونك هنا شوف معايا بعت فونت دو مارشانديز بشحال؟ كنبيع بالنت فينانس النت كوميرسيال دائما وابدا. النت كوميرسيال هو 34300. كنجي كنحطها هنا. ترونسبور 800 درهم. ليتا تي في اش كتساوي؟ كتساوي التي في ديال لاشا اللي هي 6791.40 6791.40 زائد تي في 112 تي في ديال البور. شحال كتساوي؟ كتساوي 6903. هاد السيد بشحال خلصنا؟ قال لي خلصنا بشيك بوستو 11660.4. دونك 11660.4 كنجي نديرها في شيك بوستو 11660.4 و لو ريست قالك اكريدي. لو ريست شحال؟ لو ريست
شحال لو ريست؟ لو ريست كنشوف شحال كان غيخلصني هو نيطا بي شحال 41,660.4. دونك 41,660.4 شحال عطاني؟ عطاني 11,660.4. 11,660.4 شحال بقات لي 30,000 اكريدي. دونك 30,000 اكريدي، 30,000 و ليسكونت لي اكورديت عليه شحال كيساوي داك الواحد في المية 343 درهم. اجي نتأكدو دابا واش لاصوم ديال الديبي كيساوي لاصوم ديال الكريدي ولا لا، باش نعرف واش لي مونطون اللي حطيت صحاح ولا غير خربقت، لان اللي كنعرف هما ان لي طوطو خصهم يكون متساويين. دونك نجيو نشوف 30,000 زائد هاي 30,000 زائد 11,660.4 زائد 343 شحال كتساوي؟ كتساوي 42,003.4. دونك 42,003.4 متفقين. دونك نجيو للأخرى 34,300 زائد 800 زائد 6,903.4 شحال كتعطينا؟ حتى هي كتعطينا 42,3.4. دونك لي مونطون عندي ايغو، دونك داكشي عندي صحيح 100%. عندي مناش نخاف. ملي كيخرجوا لي لي مونطون مقادين توتال دي بي يساوي توتال كريدي، عندي مناش نخاف، راه كلشي عندي صحيح، ما زقلت حتى شي حاجه. دونك نمشيو لوبيراسيون المواليه. لوبيراسيون المواليه ديال 30 واحد ديال لو 31. دونك لو 31 اش كتساوي؟ اش كتقول بعدا؟ reçu la somme de 3000 dirhams en espèces. جاني واحد لا somme ديال 3000 dirhams en espèces correspondant à la location d'un local pièce de caisse. دونك انا كاري واحد لوكال جاتني 3000 درهم من عند اللي كاري ليه، دخلت لا كاس. دونك اش كنديرو؟ كاس اللي هي 5161 او لوكاسيون برودوي ديال لوكاسيون كنجي كلاس 7 هي هادي لوكاسيون ديفيرس reçu 71271. دونك 71271 شحال الثمن؟ جاتنا 3000. فوالا دونك هادي كانت اخر اوبيراسيون عندي. نتمنى انني نكون توفقت في الشرح ديال التتمه ديال هاد لي زوبيراسيون كورونت. وكيف العاده اللي ما فهمش شي حاجه يخلي لي كومونتير او يتواصل معايا عبر الواتساب او حتى عبر الفيسبوك على الارقام والروابط اللي كتخرج تحت الصوره. الى التتمه ديال الشرح هاد المره غتكون خاصه بلي طرافو دو فان ديكزارسيس، لامورتيسمون بروفيزيون ما الى ذلك، الريغولاريزاسيون. الى ذلكم الحين استودعكم الله في امان الله. السلام عليكم.